بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أعزائي وإخواني المشاهدين. أقدم لكم في هذا الفيديو نبذة تعريفية عن القناة وعن أهم المواضيع التي سيتم طرحها في هذه القناة. وخصوص القناة هذه ستكون قناة مخصصة للربح من الإنترنت وخاصة اليوتيوب. وسنبدأ بموضوع يوزرات اليوتيوب، لأن هذا الموضوع لم ينل حقه من الشرح والتفصيل من قنوات الشارحة لليوتيوب. وموضوع اليوزرات أو المعرف أو اسم المستخدم، كلها هذه المصطلحات تعني شيء واحد: الاسم المعرف للقناة أو اسم المستخدم أو اليوزر. وكما تعلمون لكل قناة لها اسم وصورة، فأحيانا بعض الناس يقومون بتقليد قنوات مشهورة وناجحة، يستخدمون نفس اسم القناة المشهورة ونفس الصورة، فيحدث لبس واختلاط عند المشاهدين، فلا يعلمون هذه القناة الأصلية أم القناة المزيفة. ولذلك اليوتيوب قام بوضع الاسم المعرف للقناة أو اليوزر أو الهاندل أو اسم المستخدم لكي يتم القضاء على هذه الحالة، حالة التزوير أو الانتحال. لأن اسم المستخدم أو اليوزر لكل قناة لها اسم خاص بها، ولا يمكن لقناة أخرى أن تستخدم نفس الاسم نفس اليوزر. وهذه هي أهمية الرئيسية لليوزرات. وبما أن اليوزرات لا تتكرر، فلا يمكن استخدام نفس الاسم مرتين أو ثلاثة أو مرة أخرى، إنما يتم استخدامه لمرة واحدة. فالاسم أو اليوزر الذي يتم استخدامه لا يمكن استخدامه من شخص آخر، ولذلك يسارع البعض إلى حجز اليوزرات المميزة أو النادرة أو القصيرة. لذلك فمن علم بموضوع اليوزرات من البداية تمكن من الحصول على بعض اليوزرات المميزة والقصيرة والمهمة، وهذه في المستقبل ستكون نادرة أكثر، لأن هذه اليوزرات ستنفذ بعد فترة ولم يبقى إلا اليوزرات الطويلة أو التي عليها إضافات مثل أرقام وحروف إضافية. فمثلا اليوزرات الثلاثية نفذت جميعها ولم يبقى أي يوزر ثلاثي غير مستخدم. وهناك الكثير من اليوزرات الثلاثية المعلقة التي لا يستخدمها أحد وبنفس الوقت لا يمكنك حجزها. كذلك اليوزرات الرباعية تم حجز أغلب هذه اليوزرات ولم يتبقى إلا القليل. فسارع أخي العزيز على حصول على يوزر مميز. وكما تعلمون فإن اليوزرات المستخدمة في منصات التواصل الاجتماعي الأخرى مثل الانستغرام أو السناب شات وتويتر تقريبا أو جميعها تم حجزها. وإذا أردت الحصول على يوزر مميز فعليك بالبحث عنه بصعوبة وشرائه من بعض الناس الذين يقومون ببيع هذه اليوزرات. وأنا لدي هواية جمع هذه اليوزرات المميزة، ولدي العديد والكثير منها. أما بخصوص اليوزرات الثلاثية في اليوتيوب فيوجد منها تقريبا 56 ألف يوزر ثلاثي، وأغلبها تم حجزها أو جميعها تم حجزها. ولكن هناك مجموعة من اليوزرات الثلاثية التي كما قلت لكم هي معلقة لا يملكها أحد ولا يمكنك حجزها. اليوتيوب قام بإيقاف التعامل بها، لأنها قد تكون رموز لشركات معينة أو لمعاني معينة، وهذه اليوزرات ستبقى هكذا إلى أن يتصرف اليوتيوب بها، إما أن يطلقها أو يبقيها كما هي. وكذلك يوجد يوزرات أيضا معلقة لقنوات قديمة تم إغلاقها ولم يتم حسم أمر هذه القنوات، يعني أصحابها لم يتم الاعتراض على قرارات الإغلاق، ولذلك تبقى القناة معلقة واليوزر الخاص بالقناة يبقى معلق.
وهناك آلاف اليوزرات الثلاثية في هذه الحالة. ولدي قائمة بأغلب هذه اليوزرات المعلقة يمكن الاستفادة منها حين إطلاقها من قبل اليوتيوب. أما اليوزرات الشبه ثنائية وهناك يوجد تقريبا 15,000 يوزر شبه ثنائي، واليوزرات الشبه أحادية تقريبا يوجد 1000 يوزر شبه أحادي. وأما اليوزرات الأرقام يمكنك حجز يوزر رقم من 3 مراتب إلى 5 مراتب فقط. عندما تقوم بحجز يوزر 6 مراتب لا يمكنك حجزه، لأن اليوتيوب يعتبر أن هذا الرقم مماثل لرقم هاتف معين، وهذا لأن اليوتيوب لا يقبل أن يكون اليوزر الرقم مشابه لرقم هاتف معين، ولذلك توقف اليوتيوب عن السماح بحجز يوزرات يزيد عدد الأرقام فيها عن 5. 5 فما دون ممكن أن تحجز يوزر رقم ثلاثي رباعي خماسي فقط. ويوجد بعض اليوزرات الأرقام الطويلة، ولكن هذه تم حجزها قبل أن تقوم اليوتيوب بتحديد عدد اليوزرات الأرقام من 3 مراتب إلى 5 مراتب فقط. وهناك يوزرات ثلاثية أيضا مقيدة لحد الآن، مثل اليوزر سي مكرر، كذلك اليوزر ان مكرر، واليوزر اي مكرر، واليوزر ال مكرر، واليوزر اي مكرر، كذلك يوزرات أرقام ثلاثية مكررة، الرقم 4 والرقم 7. هذه يوزرات جميعها ثلاثية غير محجوزة، وهذه اليوزرات غير محجوزة بقناة معينة، ولكنها بعض منها كان محجوز في السابق بقنوات تستخدم العنوان URL، أي القنوات القديمة التي قامت بحجز هذه اليوزرات أو اسم المعرف كان من ضمن عنوان URL للقناة. وبعد التطوير قام هؤلاء الأشخاص بتغيير اليوزرات الخاصة بهم، وأصبح عنوان URL هذا غير متاح، وبنفس الوقت مقيد لهذه القناة. عندما تضيف هذا اليوزر فإنك على عنوان URL سيظهر لك قناة معينة ولكن بدون علامة الآت، فهذا اليوزر مقيد لهذه القناة، بعض هذه اليوزرات وليس جميعها. وهذا موضوع آخر ربما أتحدث فيه في المستقبل. وهناك الكثير من الملاحظات عن هذا الموضوع وكثير من الطرق للحصول على يوزرات ثلاثية ورباعية، ولكن سيكون الفيديو طويل، ربما في فيديو آخر سأقوم بتوضيح بعض الأمور، ولا يمكن أن كشف عن جميع الأمور. هناك بعض الطرق الحصرية التي لا يمكن الإفصاح عنها، لأنها لو علم بها 10 أشخاص ستفقد القيمة الخاصة بهذه الطرق ولم يعد لها فائدة. ننهي الفيديو هذا. إذا كان لديكم ملاحظات أو أمور تتعلق بهذا الموضوع وعن ماذا تريدون أن نتحدث في الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.